بيتك؟ إيه فوتوا فوتوا. فوت معلم، تفضل. تفضل. صدى الصدورة اللي بدورة معلم، تفضل. تفضل. بدك شيء ابو شريك؟ بدك شيء؟ شو؟ ابو شريك استع اختك. خلص البيت خلو لك. شو هذا؟ شريك ليه جبته يا زلمة؟ والله العظيم حتى هون عم بقول مرحبا. مرحبا ببيتك عم بقول. شاف عندي بالبيت. لا انا بدي ابو شريك. لك قوم معي يا زلمة ربك. قوم معي، لك قوم معي، خلينا نجيبه. شريك شافك وين تركني لحالي؟ حول، ما في شيء مو عاجبك. شو هاد؟ قوم ابو شريك المعلم. بسم الله، قوم ابو شريك. ايش بقى ابو جحش؟ ما بنتر. تعال تعال ابو شريك، تعال تعال على الصدر، على الصدور يا معلم. روق قبضاي، روق قبضاي. روق. ابو شريك. احمد. شو نعمل معه؟ ابو شريك اتركه بحاله يستر على اختك، لا تضغط عليه اكثر، يمكن هلا يجنها، اتركه هيك مثل ما هو. ابو شريك شو بدك منه؟ انا بدي انام. روق روق خلص، روق روق روق. قلت لكم في واحد هون ما عم بتصدقوني الا حتى يطلع لكم. في واحد هون. خلص روق. عم يلحقني. سكن فيه؟ شيك وضعه ما بطمن. خلص هدي انت. شيك انا فصل معي نعسان، بدي انام. زبط لي الغرفة الثانية خليني انام فيها. شو زبط لي ما زبط لي؟ والله ما صار لي 3 ايام ماني نايم، لك عيوني عم يوجعوني. ابو شريك بدك تنام تتركني معه لحالي؟ لا ابو شريك والله انا كمان نعسان، اقسم بالله 3 ايام ماني نايم. ابو روحك، لا تحكي معه ولا تتعامل معه، خليني انام شوي، بعدها بنفيق وبنشوف ايش بدنا نسوي معه، تمام؟ عم هذا تنام، تركني لحالي. يونس، ابو شريك، انت منيح؟ طيب ابو شريك جوعان شي؟ نعسان شي؟ يا الله، ما لي غير الهي بالاكل، خليني اروح احط له لقمة اكل ياكلها. تبرك. والله شو هذا؟ عجب بياكل من اكلنا؟ مين انت؟ اللي جاي اطلع بروحك. طيب شو عملت لك انا؟ انت ما عملت لي شيء، بس انا هيك رح اطلع لك بالحقيقة وبالمنام. بسم الله الرحمن الرحيم. لك شبك يا زلمة، شبك يا زلمة، بدك تجنني انت، بدك تجنني. لك انا مالي خلصان منه، جاي انت كمان. شبك، شو في؟ ياسر. شو؟ مو طبيعي، طلع لي بالمنام. مين؟ يونس، بشكل جني ابو شريك. لازم ما يضل معنا بالبيت، يا نحن يا هو، لازم يطلع من هذا البيت يا كاسر، ما لازم يضل معنا بنفس البيت. انت شو عم تحكي؟ طيب انا ليش ما بيطلعوا لي؟ شو بك يا زلمة خيلتني؟ يا ابو شريك، يكون انت منهم؟ لك يا ابني، لك انا لا بحكي عليهم وبعامل يونس طريقة كثير محترمة وكويسة، مو مثلك يا زلمة قلعته من بيتك. قوم معي خيو، قوم قوم معي. طيب يا زلمة، لك شو بك يا زلمة انت الثاني كسرت لي ايدي. ابو شريك، احمد اصحى، شبك يا زلمة، لك حركاتك هي ابدا مو حلوة، يمكن تودينا لطريق خطر. فهمت علي شلون؟ اوه ابو شريك عم بحكي معك، وين شارد؟ شو بك؟ شفته؟ لك ماني شايف شيء. انت وقفت وجهك اختفى. لك يا زلمة انت عم تهيأ لك. الله ربي، لك شو عم يتهيأ لي يا زلمة؟ امشي معي على الصالون، إذا رأيت أنا يونس شو ما بدك بعطيك. امشي معي. وهي يونس نايم، بدي لشوف. شو عم يصير معي أنا؟ يا ربي، لك شو عم يصير معي أنا يا الله؟ لك أبو شريك شبك؟ لك شبك أنت؟ لك أحمد أنت عم تتوهم، لك شيل هالأفكار من راسك يا زلمة. قوم غسل وشك وسمي بالرحمن، قوم قوم غسل وشك، تعال عاوزك بدي أحكي لك كلمتين، قوم. تمام أبو شريك، أنا مغسل وجهي بدي أصحصح شوي. يلا يا زلمة طلع موديلك شلون صاير، طلع منظرك مخربط خربطة. أفكاري كلها مشلوشة يا أبو شريك. لا حول ولا قوة إلا بالله على الولد. كاسر كاسر كاسر، غشبك؟ قوم معي قوم. لك لوين بدي اقوم؟ قوم معي الحمام، شوف شو مكتوب على السريع. يا ربي وبعدين معك؟ لك قوم. وين؟ وين الكتابة؟ كاسر، بشو احلف لك انه كان مكتوب هون على المراية: سوف تندم على افعالك ولن اتركك ابدا. لا ابو شريك ده هون وبس. ابو شريك انت صار بدك دكتور نفساني مثل يونس. تعال تعال ابو شريك، ركز معي. ابو شريك احكي لي شو عم يصير معك؟ كاسر، ايه صدقني صدقني انه يا كاسر كل شيء عم شوفه وعم حس فيه انا عم بحكي لك اياه 100%. كل شيء عم يصير معي نظامي يا كاسر. كاسر فهم مني، خلينا نتركه ليونس، نوديه على شي مصحة يتعالج. اوه علينا رجعنا لنفس السيرة. لك ابو شريك شو بك؟ لك يونس رفيقنا وما راح نتخلى عنه، انا ماني شايف شيء وما طلع لي شيء، ليش بس انت عم يطلع لك؟ لانه ابو شريك انت زارع الافكار براسك، لهيك ما عم بتفارقك. شيل هالموضوع من راسك ابو شريك وخلينا نلاقي حل ليونس. شبك؟ خلص صدق ابو شريك، وانا بكره من الصبح بحكي مع الدكتور النفسي بركي بلاقي لنا حل يساعدنا. مشي مشي معي على الصالون ابو شريك. يونس شلونك؟ شلون صرت منيح؟ شلون صرت احسن؟ والله انت اللي عم تفهم علي يا يونس. يونس ابو شريك كرمال الله تعافى وشد حالك، شبك يا زلمه؟ قلت مني بس تعافيت لاخذك على احلى مطعم واعزمك على حسابي. ابو شريك انت بس شد حالك، لك احكي شيء يا زلمه، لا تخوفنا عليك.